عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم فواز أو فواز ب3. رجعت لكم فيديو جديد مع الشلهوب الموهوب. ما شاء الله ما شاء الله عليه. شباب، أنا بس بقول لكم شيء. شباب، أقسم بآيات الله إني نصراوي، بس أقسم بآيات الله هذا اللاعب أحبه حب الله لا يوريكم. لا يعني زبدة. اتفرج على المقطع إن شاء الله يعجبكم. للمرمى المحاولة الآن في التصويبة القوية. الله بكل الوضعيات بكل الطرق. معليش، حابة أعتذر منكم والعذر والسموحة. لأن صراحة الهدف جاء يعني متقدم فرق ثانيتين أو ثلاثة. فالعذر والسموحة منكم وبس. لا تنسوا اللايك والاشتراك ومفضلة. مع السلامة.